هل تشهد البلاد موجة حارة مع بداية الصيف؟ الأرصاد تكشف التفاصيل. نقلا عن المصري اليوم إليكم التفاصيل. لا تنسوا دعمنا بإعجاب ومشاركة الفيديو وتفعيل الجرس. كشفت الدكتورة منار غانم عضو المركز الإعلامي بالهيئة العامة للأرصاد الجوية توقعات الطقس خلال الأيام المقبلة، مؤكدة أن البلاد ستشهد أجواء صيفية مستقرة نسبيا مع ارتفاع طفيف في درجات الحرارة على معظم أنحاء الجمهورية بسبب تأثرها بامتداد منخفض الهند الموسمي. وخلال مداخلة هاتفية قالت وأوضحت أن درجة الحرارة المتوقعة اليوم على القاهرة تبلغ 36، إلى أن الإحساس الفعلي أعلى بسبب ارتفاع الرطوبة الناتجة عن كتل الهوائية الحارة القادمة من البحر على السواحل الشمالية، ومعتدل في الليل وفي الصباح الباكر. وأكدت أن بداية فصل الصيف فلكيا ستكون السبت غدا 31 يونيو، مشيرة إلى أن الأيام المقبلة تشهد ارتفاعا في درجات الحرارة لتكون حول المعدلات الطبيعية لهذا الوقت من العام. كما نصحت المواطنين بعدم التعرض المباشر لأشعة الشمس. شاركونا برأي حضراتكم وإلى اللقاء.